صباح الخير عليكم الوليدات، البنيات، خارج الوطن، داخل الوطن. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير، لاباس عليكم، هانيين، اموركم هانيه. نهار جديد، فيديو جديد. شوف نعيمه، حنا فطرنا، نشوف واش قاعدة كدير هنايا. الوليدات، البنيات، اش كدير؟ وصباح الخير. صباح النور. واش كديري؟ نطيب في الغدا. ها؟ نطيب في الغدا. اش بديري؟ الطاجين؟ اش بديري؟ عندي الطاجين، شنو ندير؟ ها؟ والبارح درنا كسكسو، اليوم ندير الطاجين. اوكي. واش هاد المشيشات مقابلينك ماي وماي ماي؟ شات راه شمو ريحة الدجاج. شمو ريحة الدجاج. اوكي. ما فين السعيد؟ في النصرية ولا عند معيز؟ سعيد. لا، راه تسولي، سيري قلبي عليه. ها؟ وراه توضر لك، سيري قلبي عليه. نمشي عاد نشوفو فين هو. ما بقاو المشاش بغا ياكلو الخبز، ما بغا ياكلو حتى حاجه. بغاو اللحم، كنا قرابين لينا الجزاره نجيبو لهم الرجلين اللحم والخبز، تقبلي وتعطيهم الخبز والزيت، تعطيهم المرقه ولا كان اللحم. اللحم حنا ولا نجيبوه؟ بغينا اللحم، اللحم صابوه. ما عرفت كيقولوا لي الناس، نتوما اش بغيتو مشيشات؟ الدجاج ما بقاو ياكلوا لك. قالت الدنجال وخيزو. الدجاج اللي كنتي ما كتبغيش سميتو، ما كتبغيش البطاطا. لا تكثرش الزيت شويه. لا لا، ما كنديرش الزيت، راني هذا ما كنديرش. ايوا، لا اله الا الله. ها انتم راه باغا دير طويجين، راه طويجين في المحطوط. شتي راه جايبه هنا، راه طويجين في المحطوط. ايوا هادشي اللي عطانا نتقاسمو معاك الغديوات. دير بطاطا، ايوا كثرتي بطاطا وغير. كثرت البطاطا؟ ديري القياس. باش تضحكي. وما بالي ما نضحك، يلاه غتعمر الطاجين. ضروري الطاجين يعمر. ايوا راه كاينين الناس كتحط العادي. ايوا عادي، راه ما قلنا لك والو درك. ما عرفت. يلا نشوفوا سعيد فين هو. شوفوا السي سعيد فين مشى. شوفوا السي سعيد فين مشى. المعيجات فين هما؟ عاد كاع المعيزات فين سارحين؟ المعيزات فين سارحين؟ ما جايينش. فين هما المعيزات؟ ها؟ لاصقين في واحد السدرة. لاصقين في السدرة؟ هنا السدرة هاد الكبيرة. ما بانوا لياش، دورت عندهم التليفون ما بانوا لياش. ها؟ ما داخلين وسط السدرة، راهم داخلين وسط السدرة. والسلام عليك بعدا. السلام. بخير. سلم على الوليدات، راه دايرة التليفون. دايرين الوليدات، شتك ما جيتي لا فطور لا والو. دايرين انت بخير؟ ما كاين ما بخير، ملي ما جيتيش ليا فطور ما كاين بخير. بغيتي الفطور عاد ولفتي الفطور نديه لك عند البهايم. الفطور انا عند البهايم، نط بكري خرجت البهايم، نتبت واحد الشويه تاع الزرع الحمار. جي ديك الساعة دي والسيد مسكين نلقاها كتعجني، قالت خليها طيب الفطور وطيب داكشي، تعجن الخبز السخون وتجيبو لي. باس كنت جاية عندك وندير معاك فيديو برا. تا ملي بنتي ليا جيتي صافي ما تلي مشيتش. ايوا العشرة هادي اش باقي من ايوا راه يلاه خبز. الحال سخون، دارني السخونيه. ها؟ تما مثلا بغاو ياكلوا كاع فرينه، هادو بغاو يجيو يخرجوا لك على الربيع. وراه الشما كاينين كاع، وراه السدرة راه هكا راه كاع ما كاين. وين يبانوا؟ راه كنشوف كيف ما واش السدرة الكبيرة ولا السدرة صغيرة؟ ليه راهم ديك السدرات داخلين الوسط. واو، دوك السدرات الكبارات. بانوا لك تما؟ بانوا ليا بحال بانوا ليا. ويقربوا ليا نتعرض ليهم نجيبهم. تعرض. الكلبة كتغزال، لقيتها جاية من عند شتو كانت جايبه ما عرفتش هازه. كان شي بهيمة ميته كتهزها وتجيبها وتجيبها. غادي نصفيها ليه. شوية موسخه. ايوا واش تقولي للوليدات؟ اش كتقولي للوليدات؟ واليوم ما كاين باس الوليدات، باكم السعيد ما فيه ما ينتف، عند واحد الفويرينه راه ما قاعد يشوف فيها. يعني طابت ولا باقا؟ وراه غادي طيب، باقي فيه شوية الخضر. قاعد يشوف فيها. قاعد يشوف، كاين اللي قدشت انا بدات دخلت. قستي ما قديتيش؟ حرشه فيها الشوك، فيها داك السبع ديال الكركاز. انا قاعد نشوف انت اش كيف. خليتهم تيجي العجاج يديها. ما عرفت.